السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم حلقة جديدة بدكم تعجبكم كتير. هي عبارة عن المسبحة أو الحمص إنه بأشكال مختلفة. حنساوي الحمص العادي، وبعدين حنساوي حمص بالأفوكادو، وحنساوي حمص بالشوندر، وحنساوي حمص بالفليفلي. ألوان مختلفة، طعمات ممتازة. إذا تعجبكم وتدعونا عليها قولوا بسم الله وصلوا على النبي. هلا الحمص العادي شو نساوي؟ المسبحة العادية بالشامية، هي المسبحة الشامية أو الحمص العادي. شو بده الحمصات المسلوقين. أنا هدول نقعتهم قبل بليلة، حطيت لهم طبعا مية ومعلقتين كبار من بيكربونات الصوديوم. تاني وتفقت الصبح حطيتهم على النار بعد ما يعني غسلتهم، قمت لهم الميات القديمة، حطيت لهم مية جديدة على النار وسلقتهم شي 3 ساعات لحتى طريوا كتير وراحت القشرة تبعهم. شايفين شلون؟ ما بعرف وين طارت. شايفين شلون؟ القشرة راحت وهي رايحة نيفة الحمصاية. شايفين شلون؟ فهلا باخذ بمقدار، بصفيها من المي، باخذ مقدار نص كيلو حمص، يعني علبة. إذا بدكم علبة، إذا جاهزة علبة حمص هي بتكون نص كيلو. فهي بناخذها هلا بنحطها بالخلاط. حنحط نص كاسة طحينة، حنحط ربع كاسة حمض، معلقة صغيرة ثوم، ومعلقة صغيرة ملح. بنخلطها. شايفين ما احلاها؟ هلا هي بنسكبها بصحن وبنرجيكم الحمص الثاني بالانواع المختلفه وحده وحده. هلا حنساوي حمص بالافوكادو. فعنا افوكادو ظريفه مستويه، نقسمها. نفتح نقيم البذره. شايف شو بتنقم بسرعه؟ نحطها. بما انه حطينا افوكادو فما بنحط طحينه، بنحط زيت اذا بدنا. هلا مع الافوكادو بنحط معلقه صغيره ملح، معلقه صغيره ثوم، وربع كاسه كبيره حمض ليمون. شايفين شلون؟ بنخلطها. بنحط لها زيت زيتون خليناها سميكه، معلقه. ومشان اللون الاخضر، اذا ما اخضر كثير بنقدر نحط لنا كم ورقه سبانخ، يعني شي 4 5 ورقات صغار تعطيها اللون الاخضر. هلا بنحطها بصحن. هلا نفس الكميه علبه، يعني نص كيلو حمص مسلوق. عندي انا هي شوندر. هلا شو بسوي فيها؟ بقشرها، بقطعها شقف صغيره، بحطها بالمايكرويف لشي 3 4 دقائق لحتى تستوي. هاي شغله سريعه كثير وطيبه، تم محافظه على حلاوتها. شايفين شلون؟ شرتها. بالوقت هاد نفس الاضافات. حمص بتركن علبه اذا عندكم جاهزه مسلوقه، او من هون نص كيلو حمص مسلوق. معه بيجي معلقه صغيره ملح، معلقه صغيره ثوم، ربع كاسه كبيره حمض، ونص كاسه كبيره طحينه. نخلطهم مع بعضهم. بعدين بنضيف لهم الشوندر اللي سلقناه بالمايكرويف. بسم الله. شايفين ما احلاها؟ هاي بالشوندر لونها حمراء، حمص بالشوندر. هلا بنفضيه بصحن وبنساوي اخر حمص بالفليفله، بنرجيكم اياها كمان. بالنسبه للفليفله بنحمرها على النار. بسم الله الرحمن الرحيم. مشان تعطي طعمه
السموكت، يعني انه هي بتعطيها طعمه طيبه. حطيتهم مي بارده بعبين القشر يحترق. نفس الشيء الحمص، معلقه صغيره ثوم، معلقه صغيره ملح، ربع كاسه كبيره حمض، ونص كاسه كبيره طحينه. بنشغلها بسم الله. خلصنا. هلا نحطهم بصحون ونرجيكم اياهم واحد واحد. مثل ما شايفين خلصنا. هي اللهم صل على النبي، مسبحه او حمص بالشوندر، حمص بالافوكادو والسبانخ، حمص بالفليفله، وهي حمص عادي. شايفين شلون؟ هلا بنزين هون شويه حمص بالنص. مين بيصدق انه هيك بيطلع؟ يا سلام، ان شاء الله تجربوا بيتكم يعجبكم تدعوا لنا. شايف شلون؟ بنزين كمان شويه بقدونس على الجوانب، شويه كمون على الوش، بابريكا. ان شاء الله تعجبكم تدعوا لنا، ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب. دعاء اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.